لماذا تخرخر القطط حقا؟ أحيانا قد تخرخر قطتك عندما تلاعبها، فتظن أنها علامة على سعادتها أو شعورها بالرضا معك، ولكن الحقيقة وراء خرخرة القطط أعمق من ذلك بكثير، حيث تستخدم القطط الخرخرة كوسيلة للتواصل مع البشر وللتعبير عن مختلف أنواع المشاعر. سلام من الله عليكم ومرحبا بكم متابعي قناة أنماط. يمكن القول إن الخرخرة هي أكثر العلامات تميزا في لغة القطط للتعبير عن الرضا والسعادة، وهي صوت ناعم يحدث عن طريق حركة عضلة القط الداخلية التي تحرك الأحبال الصوتية، وعندما يتنفس القط يدخل الهواء ويهتز حول العضلات الداخلية والأحبال الصوتية فتحدث الخرخرة. تعتبر خرخرة القطط وسيلة تواصل تستخدمها القطط للتعبير عن الكثير من المشاعر، من بينها السعادة والحزن والفرح والخوف، حيث تخرخر القطط للبشر عادة للتعبير عن رضاها أثناء اللعب أو تقديم وجبة مثالية لها، وتخرخر أيضا بعيدا عن البشر في حالات كثيرة، مثل خرخرة القطط حديثة الولادة في عمر بضعة أيام للتواصل مع أمهاتها، لأنها تكون مولودة صماء وعمياء، وقد يستمر الأمر مع القطط البالغة عند إطعامها. أيضا قد يخرخر القط المريض للاستغاثة وطلب المساعدة، وقد تخرخر القطة بصوت عال عند البحث بحذر وقلق عن بيئات وأشياء جديدة. كما تعتبر الخرخرة آلية دفاعية يستخدمها القط للشعور بالهدوء في المواقف المؤلمة له، وللأسف تخرخر بعض القطط في أوقات النهاية. إذا وجدت أن قطتك تخرخر بصوت عال وهي تلتف حول قدميك وتنظر إليك بنظرة استعطاف، ثم تنظر إلى مكان الطعام باستمرار، فبالتأكيد تعني هذه الخرخرة أنها جائعة وتريد منك أن تطعمها. وأغرب معلومة عن خرخرة القطط اكتشفها علماء الحيوان أن تلك الخرخرة تسبب بعض الاهتزازات في جسم القط، والتي تعمل على تسهيل عملية التنفس وبناء العضلات وتخفيف الآلام وتهدئة الأعصاب. في النهاية، فإن معرفة معنى صوت الخرخرة عند القطط قد يساعدك كثيرا في فهم تصرفات القطط ومعانيها، مما يزيد من قدرتك على التواصل معها أكثر. نعم، هناك أنواع من خرخرة القطط، وجميع مربي القطط يعرفون الفرق بينهم. فهناك الخرخرة العادية المعتادة والتي تعني رضا القط وسعادته، وهناك خرخرة عادية يصاحبها صرخة بسيطة تزداد تدريجيا تشبه بكاء الأطفال، ويقوم القط بإطلاق هذه الخرخرة للإعلان عن خوفه أو شعوره بالآلام ورغبته في الحصول على المساعدة. خرخرة القطط لها فوائد عديدة للقط ومالكه أيضا، فسماع خرخرة القطط الناعمة تساعد على تقليل التوتر. على الرغم من تشابه التكوين العضلي الداخلي لجميع القطط، لكن الخرخرة لا تقوم بها جميع القطط، فبعض القطط الكبيرة التي تزأر لا تستطيع الخرخرة، والعكس صحيح. في النهاية، لماذا تخرخر القطط؟ ببساطة للتعبير عن العديد من المشاعر، مثل الرضا والسعادة والخوف والعصبية والشعور بالآلام، ولكن في معظم الأوقات يكون السبب وراء خرخرة القطط هو الرضا والسعادة، وتظهر في الأوقات التي تحبها القطط مثل وقت النوم الهادئ. ولكن إذا كانت القطط تخرخر بصوت عال ومستمر، فمن المحتمل أنها مريضة أو تشعر بالخوف أو ترغب في تناول الطعام. إذا عجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك والضغط على زر الجرس ليصلك كل جديد وحصري.